السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن استضيف بأول حلقة من ومن أنتك امرأة وصديقة مميزة من لبنان. رولا تعرفنا أنا وياها على بعض من برنامج AWS Ambassador، وهي حدا مميز جدا. يعني بصراحة لما بدي أحكي عن إنجازاتها بحتار وين بدي بلش. رولا حاصلة على كل شهادات AWS، وبالتالي حصلت على AWS Golden Jacket، وهي أول مرأة عربية بالعالم تحقق هالإنجاز. ما رح طول عليكم كتير وخلونا نتعرف على رولا. أهلا وسهلا فيك رولا معنا. بونجور نور. ميرسي ألي. يا هلا. رولا، بدي إياك تحكي لنا كيف بلشتي رحلتك بالكلاود كومبيوتينج. هلا أنا بلشت بالكلاود كومبيوتينج من شي 5 سنين. قبل هيك كنت بمجال البحوثات العلمية، عملت دكتوراه بمجال بالأعصاب، واشتغلت هونيك شي 3 سنين بالجينات جينومكس. ولأنه بالأكاديميا وبالجينات ما كان في كلاود كومبيوتينج. أول شيء لأنه ما في مصاري، ما في بادجت. وتاني شيء لأنه ما في ثقة في data privacy concerns. فكنا أكتر على ال on-premise computing clusters و high performance computing. هلا بس قررت اترك الاكاديميا ولقيت شغل وفتت بمجال العملي. لقيت انه الكلاود كومبيوتينج كتير اساسي يعني، وانه كل الشركات بكل الانترفيوز كانوا عم يسالوني شو بتعرفي كلاود كومبيوتينج. فهونيك بلشت يعني من شي 5 سنين بس تركت. فبلشت ادرس لحتى لحق عرفتي اعلي السكيل سيت تبعي. وبلشت بالسولوشن اركيتكتشر، وهلا مش من زمان خلصت كل 12 certifications واخذت الجولدن جاكيت. ما شاء الله عليك. يعني كل هالإنجازات، يعني أنا بعرف عندك بالبركة عيلة وأولاد. إمتى بتلحقي تدرسي لامتحانات AWS وتحضري لهالشغلات؟ هلا بحس اهم شيء المثابره. يعني انا درست على مدى 2 سنين تقريبا بالليل، يعني بس يناموا الاولاد بين 8 و10 تقريبا. هن بيناموا 8 وانا اقعد بين 8 و11 ادرس. كنت تقريبا 5 ايام بالجامعه على مدى سنين يعني. فشوي شوي بتحسي يعني، حتى وقت الواحد ما بيكون بيعرف شغلة بس يجد فيها ويجتهد، شوي شوي بيلاقي حاله وصل. وكنت اللي أعمله كمان إنه إذا بدي أدرس بالنهار، يعني عندي امتحان قبل، أخدهم يلعبوا ببارك، أقعد أحدهم أدرس، أو حضر لهم يلونوا أو يلعبوا أو شيء وأقعد أدرس حدهم. فهيك شوي شوي يعني. الله يقويك يا رب. حتى بحس انه هي يعني جو يعني الدراسة مع العيلة كمان بيخلق بيئة كمان بتشجع الأطفال على العلم. يعني انت عم تشتغلي على كذا مجال بنفس الوقت، على عيلتك، على شغلك. الله يقويك يا رب. طيب رولا، انت كامرأة بتشتغل بمجال منافس بالتكنولوجيا في كندا، شو هي التحديات اللي واجهتيها بهذا المجال؟ هلا بالاجمال بكندا النساء بالاجمال بيشتغلوا. في النساء اللي بيضلوا بالبيت تقريبا 5 ل 10% اللي بيضلوا بيربوا اولاد، فالاقليات مش مثل عندنا بالدول العربيه. بس بالتكنولوجيا بالاجمال في اقل نسبه نساء، يعني تقريبا 30% من الورك فورس بالتكنولوجيا نساء. بس كل ما عليتي انت بالسينيورتي كل ما كمان قل العدد. فبكتير محلات بلاقي حالي المرة الوحيدة يعني بتيم رجال. بالأول كنت أتضايق، بالأول كنت خاف، كنت استحي. هلا صار لي فترة طويلة يعني، هلا تعودت، بس بتلاقي إنه في فرق يعني منه. آه، وبحس إنه كمان في نوع من البايس، يعني في فكرة انه الرجال بيعرف اكثر من المرأة، او انه فانت وقت بتفوتي على الشغل بحس انه بدك تفرضي حالك، او انه بدك تبرهني السكيل سيت تبعيتك او شيء، انه منا اوتوماتيكمان انه انت آه، كفوقة بهيدا المرتبة اللي اخذتيها. بس ما بحس انه الرجال هن بذات الوضع يعني، عرفتي؟ ما بعرف، يمكن هيدي الخبرة تبعيتي. بس بحس انه المرأة بدها تبرهن انه هي صح. كفوقة بالمنصب اللي اخذته. فبالاجمال بياخدنا شهرين 3 لحتى يصير موضوع شخص اساسي بالفريق. حتى بتفق معك بهالنقطة. نحن بطبيعتنا بحس هادين، ما بنحكي كتير، ما بنستعرض مقارنة
بدون تعميم بالرجال اللي بهذا المجال كتير زي شو اوف، يعني بيستعرضوا خبراتهم هيك. فكان لك انه يعني بيتوقع منا انه نثبت حالنا، ما انه ما بنحكي كتير. فمثل ما حكيتي هذا في بايس، انه في بيتوقع لانه مثلا ما بتحكي او هادية، ممكن لانه ما بتعرف. بس الموضوع ماله هيك. بالضبط، عرفتي؟ يعطيك العافية. طيب فيك تحكي لنا عن سر نجاحك، لأنه واضح أنك حدا جدا مميز، يعني استثنائي. ميرسي. أعطينا سر المصلحة. هلا أنا بعتقد إنه سر النجاح بسيط صراحة. بحس إنه بكل المجالات النجاح جهد ومثابرة. عرفتي؟ يعني أنا غيرت كتير مجالات. بلشت بالبايوكيمستري، عملت أندرجراد بالبايوكيمستري، رجعت عملت molecular biology، رجعت عملت genomics، عملت درست cancer neuroscience، machine learning، back end engineering، هلا عم أعمل consulting. وبنقل كتير لأنه بزهق بسرعة. ودايما بوصل لمرحلة بنجح وبعدين بزهق بمشي. بعتقد المعادلة تبع النجاح بسيطة، هي الجد والمثابرة. يعني شوي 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 شوي، انه انت بس تحطي راسك بشغلة وتجاهدي وتعملي الشغل. يعني في نجاح يعني. يمكن مش يمكن بياخد وقت، بس دايما النجاح بيجي بعد الجهد والمثابرة. أنا عندي كمان في مثل هيك مقولة عندي، إياها كمان بتشبه يعني المثال اللي حطيتيه أنت. بقول دوما commitment and consistency، الالتزام والمواظبة دوما دوما بيوصلوا لنتيجة. بالضبط. يعني إذا واحد، أنا حتى كمان على الريزومي حتى كوت إنه we آه. are what we repeatedly do. عن جد. Excellence is a habit, not صح. a gift. يعني هي عادة أكتر ما هي موهبة. يعني ما بتنزل النجاح. هيدا شغل، هيدا تعب. وبتعرفي يمكن هي الكواد اللي عم تقوليها كتير، يعني كتير إلها مفعول عملي، معناتها نحن لازم ننتبه شو بنساوي كل يوم، لأنه فعليا مثل ما عم تقولي الأشياء اللي عم بنكررها عم تصير نحن. بالضبط. يعني بتلاقي انت العالم كتير بتقول انت كيف بتعمل الشغل اللي بتعمليه. انا ما بحضر تي في بالاجمال، مش كتير بحب التي في. ما بقضي كتير وقت على السوشيال ميديا. ففي كتير وقت بحطه بتابع الترندز تبع التكنولوجيا، بتعلم اشياء جديده خصوصا بالتكنولوجيا. يعني انت كمان بذات الدومين تبعك كتير بيمشي بسرعه. كتير صح. بيمشي بسرعه. يعني اذا انت منك عم تقري كل يوم ومنك عم تواظبي كل يوم، بتلاقي حالك تأخرت كتير. يعني ما بتعودي كيرن. بس يعني بس واحد يطفي السوشيال ميديا بحس بتشوف إنه في وقت بالعالم. في وقت كتير بالحياة إذا بنطفي السوشيال ميديا. إيه. عن جد. هلا قالوا لك هونيك امرأة وامرأة عربية ما شاء الله عليكي ناجحة جدا، فشو بتعطي نصيحة للنساء بشكل عام ونصيحة للنساء العربيات بشكل عام، بشكل خاص؟ هلا بعتقد أكبر نصيحة للنساء هو إنه يآمنوا بقدرتهم، إنه يغيروا العالم. بعتقد أنا بحس المرأة من أجمل مخلوقات الله. يعني بأنه المرأة إنسان مخلوق عظيم. يعني فيها من كل شيء شوي. يعني فيها حنان وحب للتربي، وفيها مثابرة، وفيها يعني فيها كفاح، وفيها نفي للذات، عرفت فيها من كتير اشياء. يعني و... اذا بتسألي حيلا حدا يمكن مين اهم انسان بحياته، 90% من العالم بتقلك امي. صح. امي يعني اهم انسان بالنسبة لمعظم العالم. فالمرأة انسان مخلوق عظيم. يعني وبعتقد اول شيء لازم يؤمنوا بقدرتهم، بقيمتهم، بقدرتهم على انه يغيروا العالم. وانه آه، وال- و... و... يعني شو ما عملت المرأة، إن كان ضلت بالبيت تربي أولاد أو طلعت تشتغل، إلها مفعول. يعني ولازم يكون عندها إيمان إنه عندها مفعول. صحيح يا ستي، كلامك مزبوط. هلا كمان بدي منك نصيحة انه للمجتمع كيف ممكن، مثل ما حكيتي وانا كمان نزلت مقالي عن احصائيات بالنسبة للنساء بمجال التكنولوجي وبمجال الاي اي، ومثل ما شفنا انه النسبة منخفضة. كيف ممكن المجتمع يساعدنا انه نرفع هاي النسبة، نحسن من عدد النساء بمجال التكنولوجيا؟ أنا بحس في كذا شغلة فينا نعملها. يعني إذا بدك بنحكي على نطاق العائلة، فينا نحكي عن نطاق العائلة التانية اللي هي الشريك أو الزوج، وعلى نطاق المجتمع والشغل. يعني بالنسبة للعائلة لازم نبلش بالولاد هن وصغار. يعني البنات هن وصغار
إذا بتنتبه إنه خصوصا عنا بالمجتمع العربي، يعني أنت بس تشتري كادو أو لعبة لولد دايما بتشتري له باربي إله، بتشتري له ليجو إله، أو بيشتروا لهم يعني في نوع من هن بيلعبوا فيديو جيمز وهي بيشتروا لها شيء تاني يعني. فبعتقد لازم نبلش معهم هن وصغار. أنا كتير بشتري engineering kits للأولاد، كتير حلو. بشتري puzzles و reasoning problems، وبنقعد بنعمل سيناريوز انه اذا في هيدي المشكل كيف بنحلها وهيك، حتى هن يلاقوا هيدي الموهبة عندهم، او هن يحسوا انه هي يأمنوا فيهم، او انه عرفتي ما يعني لازم نبلش فيهم صغار. وبعتقد على نطاق العائلة بالإجمال البي له دور كبير. يعني في كتير إحصاءات بتفرجي إنه البنت بتشوف آه، نفسها وقدرتها من خلال كيف بيها بيشوفها، عرفتي. وانا دليل على هيدا الشيء. يعني انا بعتقد من اكبر العالم اللي داعمين اليه هن بيي. فالبيات لازم يشتغلوا شغل مهم بدعم بناتهم. على نطاق العائلة التانية اللي هي الشريك، لازم المرأة دايما تنقش إنسان يدعمها الشخص الصح. مظبوط. يشوف قيمتها، تكون علاقة متكافئة متكاملة. يعني ما يشوفوا بعضهم على انه في كومبيتيشن او شيء من هالنوع، عرفتي. فالشريك لازم يدعم مرته، بس هي بعتقد الاساس لها انه هي تنقي انسان قادر يدعمها، او إيه. بيشوف فيها قيمتها. وبمجال قولي لي، وبمجال لا، العمل كبيئة عمل، كيف ممكن إنه كيف ممكن مدراءنا زملائنا كيف ممكن يدعمونا مجال الشغل، يدعموا مو نحن يعني ندعموا يزيدوا نسبة النساء مجال الشغل. هلا بعتقد انه في كتير اشياء فيها تنعمل. يعني مثل ما بتقول، اذا خلقنا جو شغل محترم. يعني بتعرفي الرجال، انت كمان بذات المحل اللي انا فيه، يعني بس في المعاناة. مساحات في بيحكي، يعني ما في التردد اللي نحن عنا اياه، ما في شو في، يعني في نوع، في طريقة تعامل تاني. فلازم يكون في نوع من الكالتشر اللي هي بتخلي ما بتبعد النساء. يعني ما يعني حكي تكون معين بيئة موجود. حاضنة أكثر، بيئة على أساس اه، الاحترام المتبادل، على أساس إنه طب كمان إنه مثل ما حكينا هي القصة إنه ما ننطر الشخص بس عم نقيمهم على أساس الحكي، لا يكون في نوع من تكافؤ الفرص خلينا نقول. بالضبط. يعني ولازم نفهم انه هلا كتير عالم ما بتحب هيدي الفكرة، انه نحن بيولوجيكمان غير. يعني نحن كيف بنتعامل، كيف بنفكر، كيف غير. فلازم يكون، ما هي التكنولوجيا بالإجمال انعملت للرجال، مثل بتحسي إنه مش يعني culture شوي patriarchal. يعني بتحسي في كتير، فلازم يتغير شوي حتى النساء ما يحسوا إنه. وكمان بحس على كمان يكون في flexibility بالشغل. يعني أنا كأم بشتغل. أنا بقول لهم أنا كتير بشتغل، وإنه بشتغل منيح، بس إنه أنا أم. يعني إذا سخن ولد، أو إنه إذا عندي شغلة مش ضروري اشتغل 9 ل5. يعني اذا انا بدي اشتغل بعد ما الاولاد يناموا لازم يكون موضوع طبيعي. فانا بشارط، وهلا صار في شارط لانه صرت سينيور، بس بالاول ما كان في شارط. فانه نحط كل هيدي الامور اللي بتخلي المرأة تلحق. يعني هلا صار في كتير ضغط كمان على المرأة تلحق جوا وبالبيت وبشغلها فانه نساعد المرأة تلحق على كل المتطلبات تبعها كمان بيساعد. وبعدين كمان اذا بتتذكري وقتها كنا بالاي دبليو اس سمت، حكيت تريسا آه، وكانت حكت انه الاحصاءات بتفرجي انه الفريق اللي فيه مرأة بالاجمال بيكون ناجح اكثر من الفريق اللي ما آه، فيه نساء. لانه المرأة بتغير الديناميكية تبع الشغل، بتغير طريقة التفكير، طريقة التعامل. والفرق اللي هي بتخلق هيدا الكالتشر اللي فيها تشتغل فيه مرة بالإجمال بيكون ناجح أكتر يعني. صحيح مزبوط. طيب رولا، يعني ما شاء الله عليكي كل هالنجاح والتفوق بالمجال التقني، شو هواياتك برا الاي تي؟ أنا كتير كتير بحب الباتيسري. يعني بحب زبدة. أنت كمان زبدة وقلتي لي رح نطبخ سوا شي نهار. زبدة وسكر وطحين. يعني أنا لو ما كنت بالتكنولوجيا كنت بفتح كافيه، وبعدها فكرة التقاعد هي كافيه يعني، عرفتي. نزليني شريكة معك. تعالي أهلا وسهلا، أنا وياك هلا. يعني. هلا انا اشتر بالباربيكيو بالمشاوي وهيك شغلات، وخلي الحلويات عليكي. إيه كمان كمان.
يعطيك العافية رولا، كتير الله كتير يعافيك. انبسطت بالحوار معك. أنا كمان. انبسطت كمان بالوقت اللي قضيناه بري انفنت ونحن عم نشاغب بنحاول نقعد أقرب. لا، أنت كنت عم تشاغبي، أنا بس مشيت معي. أنت كنت قائد الشغب، أنا بس لحقتك يعني. عن جد يعني هيك لقيت حدا هيك يشارك معي هذا الحس الطفولي، قضينا وقت كتير حلو بري انفنت. وإن شاء الله بشوفك بال AWS events تبع نورث أمريكا إن شاء الجايين. الله، إن شاء الله. ميرسي كتير إليك، وأنا كمان انبسطت أحكي معك. أوكي. وبالنسبة لمتابعينا بحب أسمع آرائكم تعليقاتكم بالكومنتس. هلأ سواء كنتوا نساء تحكوا لنا عن تجاربكم أو رجال كيف حابين تدعموا النساء. نلتقي فيكم إن شاء الله بحلقة تانية من سلسلة ومن إنتك مع امرأة مميزة جدا من إسبانيا. وإلى ذلك الحين أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.